مجتمعنا الكل هكاك، ديما يفرق بين الراجل والمرأة، ديما يعطي الأولوية للراجل في برشا حاجات، وهذا تربينا عليه. معناها تربينا من الاول في عائلتنا كون احنا فما فرق بين تربيه الطفل وبين تربيه الطفله. في القراية شنو يعملوا؟ par exemple نحن الاولاد يقول لك نمشي نخدم مع طفله، فهمت، TP ولا حاجه، يقول لك نختار binôme طفله، معناتها البنات خدامه. sexisme ظاهره موجودة ياسر في المجتمع، كل واحد وكيفاش يراها، فما اللي يشوفوها بنظرة positive، فما اللي يشوفوها بنظرة خايبة ياسر. ça dépend ال mentalité نتاع العبد، ça dépend l'entourage نتاع ال personne معناها والبقعة اللي عايش فيه. تعود فما des comportements تحسهم يستغلوا معناها ال sexe نتاعهم باش يوصلوا الحكاية. الحكاية هذيا والله ما نعرف، هذيا من أول الدنيا، المرأة مرأة والراجل راجل، ولكن توا عاد المرأة ويني عاد توا ولات تسوق في الطيارات، ظهر لي تقدت على قبل. المرأة توا تسمى فاتت، ما فماش تفرقة، ما نتصورش المرأة تبارك الله توا في كل بلايص. عشت حاجات كان أنا ما نستحضرهم. أنا بابا مثقف قاري، بروفيسور نتاع français، ça va، معناها ما عنديش حتى مشكلة en fait، فماش فرق بيناتي وبين اخوتي الأولاد. فما ناس بالحق يعانيوا من هالمشكلة هذه، لي خوك خير، خوك يقرا انت لي، خوك يخرج انت لي. question mentalité. نجم فما ناس يخافوا برشا على صغارهم، surtout على بناتهم يخافوا عليهم برشا.